السلام عليكم، مرحبا بكم. بيانفوني سور لاشين تاع ام فؤاد. اليوم غادي نديرو ان سابلي ساهل، ما فيش مكونات بزاف، ما فيش لي زانغريديون كاع بزاف، وهو ان سابلي لي تري فاسيل و سي سابلي بريستيج. يسموه السابلي يسموه بليغه العروسه. وما نبداو بالمقادير، ما فيش بزاف مقادير كما قلت لكم. نبداو على بركه الله. عندنا كاس سكر غلاس، نص كاس عفوا تاع سكر غلاس، نص كاس تاع مايزينا، عندنا حبيبه بيض، عندنا لافاني، عندنا كاوكاو، وعندنا 125 غرام تاع مارغارين. دروك نبداو. و اون بانسي د سال هنا سباتول. نديرو 125 غرام دو بور en pommade bien sûr. فوالا. انا غادي اليوم ندير كلشي او روبو، ونجمو نخدمو على مان، نخدمو بالباتور اي حاجه. نديرو السكر غلاس، نديرو مايزينا، فوالا. نديرو كلشي ضربه واحده. نديرو حبيبه بيض، نشوفوها لا راهي فاسده ولا لا، ما تخسرنا. توجور نسيو حبيبه بيض، لافاني، une pincée de sel، ونديرو كاوكاو هنايا نقليته ورحيته، نديرو 3 مغارف ولا 4 مادام نزيدو، نديرو 3. ما نقلوش رقيق شويه. ها ندير هادو يتخلطوا كاع، ومن بعد من يتخلطوا نزيدو لهم لا فارين بوتيت ا بتي. دونك نديروهم باسكو في طلوع الحس غادي نحبس ومن بعد سنعود. هاي وينا لاباط تاعنا قلعتها من البيترين. هنا غادي نديرها هنا قدامكم باش تشوفوا. راهي لاباط طايه. فوالا. حاجه سهله مام باليد. شاورا باليد، مين تديروها باليد ما تعركوش، غير لمو. لا تاني بالبيتخا اللي عندها بيتخا ما ديرهاش يدور بزاف، قد ما لا فارين تتلملها صاي. شوفوا ها نوريكم، ها غير لاباط كي راهي. شوف اللي سوبل. دروك هاد السبيعات تاع العروسه كي نديروهم كي نخدموهم راكم تقولوا كيش. داك نوريكم ساهلين ماهلين، ما فيهمش كاع التاع، لا خاطرش كاين لي مول تاعهم. هاهمينا لي مول هم واجدين. هاهمينا نقدبوا المول تاعنا. فوالا. نديرو شكل تاع بودان صغروا. فوالا. ها ساهلين ويجو بريزونطابل. فوالا. فوالا. ما نتعبوا ما والو، ويجو مام العروسات تنجم تديهم معاها نهار الحمام، نهار عرسها بون فات. دوك انا نعمر كاع هادو ونرجع لكم. ها هما لي بلاط تاعنا هادو تاع السيليكون رانا عمرناهم كاع راكم تشوفوا. ها هما دوك غادي نديروهم في الكوشه، نديرهم دون ان بلان، نديرهم في الكوشه يطيبوا، ومن بعد ندوبوا شوكولا ومن بعد نرجع لكم. هنا بغيت نوريكم، هنا بقات لي لاباط. هاي وينا عجينه، هاي وينا درت هادوك يطيبوا. دروك شنديرو غادي ندير لكم ان اوتر غاتو
بلا ميم روسيت نجمو نديرو دو غاتو، نجمو نديرو بليزيور موديل بلا ميم روسيت. هنا درنا هذه سي جوست باش نوريكم كيما تنجمو ديرو 250 غرام دو بور. في 250 غرام دو بور ديرو 2 زو، ان فيغ دو سكر غلاس، ان فيغ دو مايزينا، ان جون اي ان نوف في 250 غرام دو بور. هنايا هاوينا عندي المول تاع الدجاج، ها هاوينا المول تاع الدجاج راه يتباع لا كورون. كاين تاني ولو كان تحوسوا في الطوابع تاني كاين المول تاعها اللي فا سورتي، ولا ما كانش ديروه ديروه بان مول غون ولا اوفال يكون صغير. هنايا هاوينا لو مول صغير، هاوينا كم تشوفوا فيه على حسابه، ها على حسابه هاك على حسابه. سينو هذاك مول اوفال. دونك شنو نديرو؟ نقدروا الشوكولا تاعنا هذه غطوها باش ما تبردش، نديرها دو كوتي هنا باش نخلو بلان دو طرافاي. نقدروا الشوكولا تاعنا بيضه دوبتها سون غيان، ما درت فيها والو. نديروها في لو مول تاعنا لو طون كو توجد. ها نديرو كاع حنايا نعمرو لي مول هادو تاعنا ونديروهم في الفريجيدير يكذبوا رواحهم مع هاي المشطه. خف الحراره بارد، ماشي مشطه تاع مازال المشطه مي فغي ايفير مازال ما تخرجش، مي في ان بو فري. نعمل كاع هادو لي مول تاعنا نديرهم في الفريجيدير ومن بعد نرجع لكم. هاوينا كملنا، ندبرو هاك ياك ونديروها في الفريجيدير تبرد. دروك نرجعو للعجينه تاعنا، نقطبو لا فارين هكا، نديرو شويه في شويه سكرايطيه اللي غطيناها ونحلو لاباط تاعنا بشويه. ما خافوش منها فوالا. مانيش دايره فيها الخميره دونك خلوها شويه غليظه فوالا. نقلبو الطابع تاعنا ونبداو نطبعو فوالا. فوالا شوفوا كي نلبقو نديرو حبيبات فوالا. دونك نفدها نديرها في البلا ونديرها طيب. ها هو الكاطو تاعنا بعد ما طاب، هاوينا هاهم البليغات شوفوا كشويبات. شوفوا نجمو نخلوهم هكا مي دو بريفيرونس غادي ندير لهم دوبنا شوكولا بلون. ديجا انا بديت هنا نخدم راني ندوب شوكولا بلون ندير في لو مول. شوكولا بلون دوبتها ما زدت فيها والو، شوكولا وحدها دوبتها. نعمر كاع هذه الشوكولا، نعمرها شوكولا وندير بليغات فيهم يجيو واحد البليغات روعه. نجمو نديروهم في اي مناسبه تاع عروسه تاع نفاس جايبه بنيه بوكوا با. نعمرها كاع شوكولا فوالا. ندخلها بيان هكا لا بغات سا ديبورد و سنعود غادي نعمرهم كاع ودوك نرجع لكم. هاوينا بعد ما درتهم في الاخر في الفريزر هاوينا نديمونوهم غير بشويه وي هكا. هذا السوربلو كاع داك نقلعوه نديرهم كاع هكا. دوك انا كاع نديمو ليهم ومن بعد نرجع لكم كيش نزوقوهم.
شوف ها سا ديمول خف ها. هاوينا ها من ديموليتهم. دروك عندنا هادو الكولورون فير هذا كيما هادو تاع الفير اللي نزوقوا بهم. نديرو هنايا شويه نزوقوا بهم الاخر. هنا ديت الفير تنجمو ديرو الدوري تنجمو ديرو الغوز اللي بغيتو ديرو. نقلبو كيما هاك ان بانسو فوالا كيما هكا. انا درت لو فير باسكو جيم لو فير نبغي لو فير. ها عروسه ها شوف ها تنجمو ديرو دوري بلو روز كاع لي كولور موجودين. بوفي ميتر كاع لي كولور vous avez le choix. فوالا شوف فوالا ها نزيدو فوالا ونديرو هكا اي انسي دو سويت. داك راكم تسمعوا في الحس تاع ولادي راهم يلعبوا في البالون. فوالا هنا بور لو دوزيام غاتو اللي درناه تاع التاج هاوينا. هنايا نديرو المارون. هنا ني ديجا درت له لو مارون هاوينا ونلصقوا الحبه مع اختها. ها تو سامبل نلصقوا افيك دو شوكولا ولا د لا كونفيتور تاع ابريكو. ها فوالا ها شوف. هنا درت برونز كيما التاج تاع 10/10. فوالا فوالا ونلصقو. غادي نكمل هاد الحبيبات ونرجع لكم. ها وينا الطابلي تاعنا صابلي بريستيج هاو كمل. ها وينا نكملته. هاو التاج تاع 10/10 ها وينا كي جا. ها وينا راهي نتباع تاج صابلي ولي كولورون شوكولا بلون. حنا درنا ان غاتو بريستيج الله يبارك. ها تنجم مام عروسه تنجم تديه معاها في افراح في اي مناسبه. وهنايا هاي بليغه العروسه. هاي وينا هاي بليغه العروسه. هنا كاع لي كولور. هنا انا درت لكم لي كولور او شوا. درت الفير درت العسلي موتارد درت الغوز درت البلو بمناسبه زياده تاع ان غارسون بور ان غارسون. درت الموف درت هنايا ان بيج كلير. هنا جاي ان بيج كلير وانتوما ليكم الاختيار. كان بوكو دو كولور وانتوما كل وحده ولو غو تاعها وكل وحده انا عطيتكم غير الافكار وانتوما ليكم لو شوا. نتمنى ان شاء الله ديروا تنجحوا فيه وما تنساوش ديروا لي جيم وتابونوا في لاشين وتبارطاجوها. je vous dis à bientôt et bonne chance. J'espère que vous allez le réussir. ومع السلامه.